تأليف حكومة دياب، الانقلاب على الخبرية المحاسبية اللي ركبوها هن ولازار وتيروحوا على صندوق النقد، ثم الضربة القاضية اللي كانت انفجار المرفأ يلي خلى جو من اليأس والخوف يفرضوا حالهم. هذا ما غير شيء بمسار الأمور الواقعي أبداً. مشهد العالم يلي عم نشوفه، إن كان يلي عم بيضبوا الشنط أو يلي عم يوقفوا على محطات البنزين أو كل الحالات الأخرى، خير دليل إنه أول جولة كانت هزيمة. ليش الناس ارتضوا بهذا الأمر؟ بس انتبهوا لشيء، شغلات مثل اللي عم بتصير ببلادنا اليوم، انقطاع الكهرباء شو بعرفني بتجي لها شي ساعتين بالنهار وبنزين والى اخره، هذه بالبلاد يلي بيسموها ديمقراطيه، يعني لما بتحصل شيء اقل من هيك بكتير بنيويورك بيروح ميات القتلة. يعني الناس تروضت. ليش؟ الناس تروضت لسبب بسيط، لانه خايفه من الأسوأ. بث الخوف من الأسوأ عنصر أساسي ما بيجوز نغفله أبداً. وفي عنصر رديف يلي هو إنه الواحد بيعتبر حاله مش بس إنه بكرة رح يكون ألعن من اليوم، وبالتالي بيرضى بحالة اليوم البائسة، إنما أيضاً بيقارن حاله بجاره، بيشوف إنه وضع جاره بعد أسوأ من وضعه. هي الصورة. هي مش نهاية العالم بتاتاً. اليوم يلي عم بيصير وكلنا عم نشهده، انه مسألة السقوط المالي بطلت بالواجهة، رجع على الواجهة ما يسمونه السياسي. يعني تأليف الحكومة وسعد الحريري وجبران باسيل ونبيه بري وحسن نصر الله وكل هالقصص. أول شيء هذا أمر بنفس الوقت بيدل على عدة اشياء. اول شيء انه هودي عاجزين يعالجوا الافلاس، خلصنا من الانكار والوصفات الهيولية. وبنفس الوقت انه سبب هالمسألة المالية هو سبب سياسي، واليوم الساحة عادت، حتى لو هن عم بيكابروا الى الساحة السياسية، يعني محل ما نحن متموضعين. نرجع بنذكر انه بقيت في مده طويله، هلا خفت شوي موجه التكنوقراط والخبراء والقصص هاي. هي اول شيء، يعني غلبت السياسه على المال. الشغله الثانيه هي غلبت الخارج على الداخل بكل الاشارات، غير خبريه الورقه المبادره الفرنسيه المزعومه والمساعدات والبوابير اللي بتجي وشو بعرفني انا والشرق والغرب، كلها الخارج. معناته انه هي حالتنا نحن عم بتخبي عجزة بالمراهنة على الخارج، مثل ما معودين يعملوا جاي. يعني شو ما كان الخارج، اسمه والي، اسمه متصرف، اسمه مندوب سامي، اسمه شو بعرفني انا سين اسمه كلها. رجعنا نحن هذه المواجهة عارفين انه هذا لبة، واليوم نحن بالمكان يلي متموضعين من الأساس. كيف عم بيتم التعامل؟ في تعاملين مع الوقت ضمن هالإطار اللي هو خارج داخل وسياسي مال. في تعاملين. في تعامل أول قايم على مراهنة إنه اللي عم بيصير بالخارج رح يترتب، إنه مفاوضات بتعرفوا أمريكان وإيرانية بفيينا والباقيين، يعني الأتراك والروس والأوروبية، وطبعا إسرائيل عندها 100 حضور بكل هاو. وبالتالي يصبح همهم كتير واضح إنه هني بيسموه نكسب وقت، يعني نهدر ما القليل المتبقي من الموارد بانتظار يجي الترتيب الخارجي. هذا معناته دعم، معناته إنه نجيب بنزين من محل ما فينا إلى آخره.
معناته تأليف حكومة، نحط كتف على كتف. تتذكروا حديث أمين عام حزب الله. وفي عالم تانيين يلي يا إما لأنهم خايفين إنه الترتيب الخارجي يطيح فيهم، انتبهوا، لأنه الترتيب الخارجي ما بيخلي كل الجماعة موجودين. تذكروا الترتيب الخارجي تبع الطائف لحقته اغتيالات وإزاحة طقم كامل وطقم جديد، مش شيء بالضرورة مريح. وبالتالي في عالم قلقانين إنه هذا الترتيب الخارجي خيي يمكن يخربنا، وبالتالي ما بدهم ينتظروا الترتيب الخارجي، بدهم يفتعلوا مشكلة قبل يفرضوا معالجة المشكلة قبل ما يستوي الترتيب. وفي عندكم ناس يلي بشكل أبسط بيتلقوا تعليمات من برا تيكونوا أدوات هن بالمفاوضات يلي دايرة بالخارج. هودي ما بدهم يأجلوا، بدهم يعجلوا المشكلة. شو يعني المشكلة بذهنهم؟ المشكلة بذهنهم إنه 17 تشرين خلصت، الناس للأسف عضت على الجرح، تدجنت، تروضت، اللي بدكم اياه. خايفين ترجع تفتح من جديد شي خبرية من هالنوع. الناس تموت لأنه ما في أدوية، هذه مأساة شخصية، هي بيحملوها. بس الكهرباء والبنزين هذه فيها تكون أداة تفجير كتير كبيرة، لذلك بدهم يعجلوا المشكلة. كيف بيعجلوا المشكلة؟ انه باختصارها بشكل كتير هيك مباشر، انه بدنا نوقف الدعم. كيف بنوقف الدعم؟ بصيروا حريصين على اموال المودعين. اموال المودعين مقدسه، ما اموال المودعين ومصريات الدعم هن ذاتهم هو بيصيروا حريصين على اموال المودعين. طبعا تذكروا انه مثلا سمير جعجع حريص كتير على اموال المودعين، وقدموا مراجعه لابطال سلفه الخزينه تا يمشوا الكهرباء، انتبهوا له، هو حريص على اموال المودعين. بس مش واقفه على سمير جعجع، عندكم امثله تانية، معلش يكون واضح الصوره للجميع. عندكم خبريه $400 هيدي تبعيت رياض سلامه. هي خبريه $400 تبع رياض سلامه بتصب بهالمجال. هيدي تاخذ قرار اخذوا، معناتها صف بهذا الخندق الثاني. وعندكم سعد حريري يلي بده يعتذر ومدري شو كمان، هذا صف بهذا الخندق. هدول اجتهم تعليمات. مقبيلة امين عام حزب الله حسن نصر الله قال انه يابا بدنا نجيب بابور بنزين من ايران. ما هي كتير بديهيه، يعني اذا مقطوع البنزين واجا بنزين من وين ما كان اكيد بنجيب بنزين. شو هالقصه يعني؟ مش هون الحكايه. كمل نخلي الدوله ترفض. مين الدوله؟ الدوله ما شركاته الدوله. معناتها حتى امين عام حزب الله ملبك بمجيبه البنزين يلي بيعتبروا مساله حيويه، مش لاستقرار البلد وبس، للي بيعتبرهم بيئته. انه في تهريب. ايه طب في تهريب معناتها ما في بنزين بالمحطه، شو ما هن ذاتهم هو. وبالتالي هو من مين ملبك بقضيه البنزين؟ ملبك من ما حدا غريب، من نبيه بري وميشيل عون لنبلش يعني، ولا بيجي البنزين. شو هالقصه يعني؟ تتشوفوا قديش المساله السياسيه اصبحت حاده وتعكس مش بس عجزا عندهم هاو الستة، إنما قلقا فعليا يلي كنا عم نحكيه شوفوه قدام كل يوم. نحن لما منقول إنه العجز هو الباب يلي يقود إلى العنف، شوفوا شو عم بيصير. ولنكمل في اتحاد العمالة العام اليوم من غير شر على العدالة الاجتماعية، ويا لطيف بكره شو بده يصير. طبعا تحقيقا للعداله الاجتماعيه بتعرفوا انتم لحد اولت امبارح كان ماشي الحال. امبارح دقرت معه قال بده يقطع الطرقات. ما بعرف، بس بيخطر على باله الواحد انه اذا هيدي القصه قصده يقول انه الحق على جبران باسيل لانه ما عم بيخلي سعد حريري يالف حكومه، هي بتدعمه لجبران باسيل، انه اساس هودي بتعرفوا ما طوايف مختلفين، مش منتبهين، هودي بيطلعوا شيعه وهودي بيطلعوا موارنه، يعني بتزبط تحفه. مش هي، في يكون شيء اخطر ما بعرف، بس انتبهوا له. هيدي فيها تكون افتعال مشكل، معناتها الاصطفاف اللي عم بقول لكم عنه عم بيحصل فيه نقله اضافيه، يعني حركه امل عم بتفوت بافتعال المشكل. وين حزب الله من القصه؟ ولنكمل وين الجيش؟ للتذكير بكره في اجتماع طبعا على الزوم يلي
في وزيرة الخارجية والدفاع، فرد مرة ما زالوا مجموعين بشخص واحد أحيانا، وقائد الجيش طبعا والقيادة، ومجموعة من الدول طويلة عريضة ليأمنوا مساعدات للجيش. انحشر اتحاد العمال العام بكرة يعمل الخبرية. مش عم لكم رح تزبط، بس انتبهوا شو عم بيصير، تما نقرأ غلط. كمان شغله انتبهوا لها، هي خبريه ال $400. تما هول البنوك اللي يجيبوا ال $400 بدهم يجيبوا ال $400. طبعا هدول رح ينشالوا من السوق، يعني رح ينشالوا قسم منهم من عند رياض سلامه، بس بيحطون هن النص، بدهم يشترون من شي محل، ما هن مفلسين، ما عم دولارات ما وصلنا لهون، هاو عم يشترون من السوق، عم تطلع الدولار طبيعي. شو هالمفاجاه يعني؟ فكركم يلي عملها حمار لدرجه انه ما كان متوقع هالشيء؟ ما بتصور بنكون عم منهين ذكاهم اذا قلنا انه عملوها قصدا تيصير هالشيء. صنوا توأم ما حصل من 100 سنة. ذكروا عملوا حفلة بالمئوية 1920، بين 1917 و 1922 شكلت هذه المنطقة بالشكل يلي ورثنا، لا منيح ولا وحيش، واقع. وغير رأيهم 100 مرة. اتفاقية سيفر غير اتفاقية لوزان، ووعد بلفور ومذكور ومش مذكور، وسايكس بيكو نشر وما نشر، والسوفييت نشروه. ما بدي اطول عليكم، هدول بيخبرونا اياهم شوي بالتاريخ طبعا بشكل مسخف. هذا اليوم عم نعيشه واقعيا. هذا اللي عم بقول لكم انتظار الترتيب. قدام هالقصة يمكن يعلقوا ببعضهم هودي الستة. قلت لكم انه بلشوا يعلقوا ببعضهم من اليوم. كل اللي عم بشير لكم يا له هو خير دليل على ذلك. يمكن يعلقوا ببعضهم. لما بيعلقوا ببعضهم في يصير كذا شيء. منرجح انه نهارتها المكابرة يلي بعدهم عم البعض منهم برغم بعض الاشارات، بس اغلبيتهم عم بيعتمدوها تجاه طرحنا، يعني يرضخوا لفرض التفاوض على تنظيم انتقال سلمي للسلطة. يلي قايد بهتنا انه نحن تفاوض، يروح يدبر راسه، اذا قادر يعمل ثوره يفرجيني العنتر فيهم. ما تكونوا مترددين، فرض التفاوض على انتقال سلمي للسلطه. يلي اجرأ منا يفرجينا شو بيطلع من امره. ايه وقت التفاوض يفرض على يلي بيصيروا بحاله قلق بين الترتيب رح يطيح فيهم او تحت الابتزاز يرضخوا. هذا شيء مدى مش بعيد، بضعة أشهر. ايه نتفاوض على المواقف يلي بتعرفوها. شي خايف من عقوبات، شي مش خايف، شي يمكن تركب القصة ويطيروه، شي بيغيروا الصيغة، يمكن تقسيم في كل واحد منهم. هيدول بمراحل تغيير الصيغ اللي مرق فيها لبنان. مثلوا الناس هن شي بيو شي خيو شي امه، شو بكون انتو مش قلقانين؟ هاو هلا قلقوا من هاي. كان مفترض يقلقوا لما نبهناهم يا عالم وعو خربان الحالة وكذا. هذا اسمه عجز. اللي عم نضيفه اليوم العجز يقود إلى العنف، والعنف أصبح قلقا قائما عند هودي الزعمة بالشخصي على